تعالوا نشوف الحالة الجميلة دي right sided sensory loss. يعني عيان معذرة بيدخلوا في الأسئلة بطريقة غريبة، ولكن يعني احنا فاهمين منها ان عيان عنده right sided sensory loss affecting the arms more than the legs. يعني باختصار حالة ستروك دي اللي هو عايز يقولها، ماخدة ايه الارمز اكتر من ايه الليجز. together with right sided homonymous hemianopia ايه كمان معاها، معناها الفايبرز بتاع الايه الاوبتيك ايه كيازما برضو ايه متاثره، او الاوبتيكال ايه فايبرز اللي ماشيه في البرين متاثره. what area is the stroke most likely to be affected؟ مع يعني يقصد اني مكان في يعني مش what area، يعني ده what artery. يعني هو معلش السؤال صيغته فيها حاجه غريبة، يعني هو يقصد عيان جاله رايت سايدد سنسوري لوس في الارمز اكتر من الليجز. باختصار يعني اني ارتري في دول اللي لايكلي تو بي افكتد، الانتيريور سيريبرال ولا الميدل سيريبرال ولا البوستيريور سيريبرال ولا انتيريور انفيريور سيريبرال ارتري الى اخره. حاضر شوفوا يا جماعة عشان نفهمها هاخدكم لحظه واحده على السيجمنتال سبلاي بتاع البني ادم في المخ في البرين. هو بالمنظر ده الدماغ في الحته دي واللسان، شوفوا لسانه طويل هنا ازاي، وادي الهاند هنا والبودي والرجلين كده. نعلم في معلومتين احب اعرفهم هنا، ان الميدل سيريبرال ارتري هو مدي اللاترال ايه بارت بتاع ايه البرين. يعني الام مش مع الميديال، يعني ايه معكوسه هنا، الام مدي اللاترال هنا اهوت، والانتيريور اهو سيريبرال ارتري، معلش اصبروا عليا قبل ما اعملها الحروف، انتيريور سيريبرال ارتري مدي الايه المنطقه الميديال هنا اهوت بتاعه الايه البرين بيسبلاي الاريا دي. فيوم ما الاقي انا اي افكشن ضارب لي هنا اهوت الهيد او الارم اكتر من الرجل، يبقى انا عندي حاجه فين؟ في الميدل سيريبرال ارتري. ولذا هو السؤال مشخص ايه نفسه لما بيجي يسالني هذا السؤال، ان هو ايه بيجي يقول لي ايه حاله اهي right sided sensory loss في الارمز more than the legs، ومعاه رايت سايدد ايه هيمونوماس هيمي انوبيا، ده تيبيكال ميدل ايه سيريبرال ارتري اوكلوجن. وده بيضرب ايه الميدل سيريبرال ارتري هنا اهوت اوكلوجن، بيضرب الحته دي، فتلاقي الافكشن مينلي في الايه الارم اكتر من الليجز، لانه الميدل سيريبرال ارتري هو اللي مدي ايه المنطقه دهيت. وبرضه ايه له فايبرز داخله جوه كده اهوت بتضرب الايه الاوبتيك اسوشيشن وتاثر تعمل لي ايه هومونوماس ايه هيمي انوبيا، مع برضو الايه الهيمي باريسيس او السنسوري لوس على حسب المكان ايه فين. As part of a research project you are trying to ascertain whether the use of dummies يعني العرايس اللعبة in infants is linked to sudden infant death syndrome. يعني العرايس اللعبه دي ليها علاقه بالصدر انفانت ديث سندروم او لا؟ ساعات الطفل يختنق بيها او كده، وعاوز تو ميك شور هل ليها علاقه ام لا. What is the most appropriate form of study design؟ يعني تعمل cohort study ولا ميتا اناليسيس ولا حاجه اسمها كروس سيكشنال ستادي ولا كيس كنترول؟ والله دي حاجه في من ابسط ما يمكن ايه بنعمل لها وات از كولد كيس كنترول ستادي، اللي بتشوف ايه السلكتد كيسز والسلكتد كنترولز. بنشوف كيسز وكنترولز اللي هم في كنترول جروب. السلكتد كيس دي بنشوف الاكسبوزد والنون اكسبوزد، ودول بنشوف الاكسبوزد الكنترولز والنون اكسبوزد. وبنعمل كيس كنترول في مين اكتر، هل هي في الاكسبوزد معدل اكتر ولا هم زي بعض، وبالتالي ما ايه نقدر نقول انها مش مؤثره. ففي هذه الحاله كل اللي محتاجه ان انا الكيسز وكنترول واشوف الاكسبوزد للعرايس واللي مش اكسبوزد للعرايس ايه اقارنهم ببعض واطلع بحاجه بسيطه جدا سيمبل كيس كنترول ستادي. تقدر تقول لي الاطفال البيبيات اللي هم بيبقى معاهم عرايس دول هل دول معرضين اكتر ام لا؟ بقارن باللي معاهمش عرايس واعمل ايه كنترول ايه جروب برضو ايه بالاضافه للكيسز ايه اللي عندي عشان اتاكد ايه من ذلك.
فهو ده اللي بيأكد لي كيس كنترول ستادي، هي اللي ايه بتشير لي ايه للإجابة هنا. Which of the following is most likely mechanism of septic abortion following an induced abortion؟ يعني محاولة induced abortion جه بعدها septic abortion، يعني ما نجحتش، واضح المحاولة كاملة وحصل سيبسس بعدها أو جزء فضل وحصل فيه انفكشن. إيه هل دي انترا انسترومنتال كونتامينيشن؟ ده بيقول induced abortion، ascending infection ولا skin organisms ولا urinary tract penetration ولا hematogenous infection، كل دي احتمالات، ولكن غالبا في الابورشن اللي هو septic abortion بعد induced abortion بيحصل ايه ascending infection، هو ده الموست لايكلي ايه ميكانيزم اللي ايه ممكن يحصل. وحقيقة حالات السبتيك ابورشن مهم ايه نقف عندها لحظات لانها مهمة وخطيرة. is a serious uterine infection during and shortly after an abortion، يحصل ايه الانفكشن ويبقى ascending infection غالبا. treatment of septic abortion is intensive antibiotic therapy plus uterine evacuation as soon as possible. يبقى لو سألت او لازم يعني دي حاجات emergency اللي الناس بتموت فيها، لو العلاج intensive antibiotics في السبتك abortion، وعلى طول لازم نتحرك في موضوع الايه uterine evacuation as soon as possible، لان في سيبسس موجود جوه اليوترس ومفتوح على الدم، الله اعلم ايه اللي ممكن يحصل. atypical empiric antibiotic regime، شوفوا من قوته بندي كليندامايسين ومعاه جنتامايسين ومعاه امبيسيلين مع بعض، يعني الكونديشن مرعبه لدرجه طبعا الايفاكيويشن مفيد جدا ومهم، ولكن المانيبيوليشن نفسه لازم يبقى اندر امبريلا اوف انتيبيوتكس. هنا مش بدي امبريلا بسيطه، انا بدي اعنف واقوى انتيبيوتك ممكن الواحد يتخيلها، كليندامايسين وجنتامايسين وامبيسيلين مع بعض عشان اعرف اديل ايه مع حاله ايه سيبتك ايه ابورشن، اللي قلنا الانفكشن غالبا فيها بعد induced abortion انه يحصل ايه ascending infection ايه لليوترس. Which of the following is not a reason for breaking patient confidentiality؟ not a reason. يعني طب السويسايد لا دي ريزون، ان انا هبلغ احسن ينتحر، ده ما فيهاش هزار. هوميسايد هيروح يقتل جاره، لا انا ابلغ فيها دي I will break confidentiality. تي بي ده هيعدي الاخرين، we have to break الخصوصيه بتاعه العيان وكده. اتش اي في برضه هيعدي الناس، هيعدي مراته، هيعدي اللي معاهم علاقه وات ايفر، هيعدي الاخرين. لكن انفلونزا is not a reason at all to break ايه الكونفيدنشاليتي مع العيان. الكونفيدنشاليتي مع العيان دي حاجه مهمه جدا، ان العلاقه الوطيده بين الدكتور ان هو بيقول لي الحاجه ومستأمني، ولكن في حاجات زي انه هيقتل واحد، يستأمني فين بقى؟ ولا هينتحر، لازم اوقفها دي، او هينقل انفكشن للناس كلها حواليه، لا دي مش ما فيهاش مجال للهزار. الانفلونزا هي الحاجه الوحيده اللي انا مش من حقي اروح اكسر ايه الخصوصيه بتاعته او الكونفيدنشاليتي بتاعته واروح ايه اذيع السر بتاعه. فالاجابه هنا الفاكتور الوحيد هنا اللي هو not a reason for breaking patients confidentiality اللي هو الايه الانفلونزا. وهنا بنعرف الايه تعريف confidentiality in healthcare refers to the obligation of professionals who have access to patient records، اي حد له access to patient records or communication to hold that information in confidence. وشفنا بس في حالات معينه we have to break it، ولكن influenza was not one of these cases. طفل عنده 3 سنين، ومعذره هما بيبداوا الاسئله بطريقه غريبه كده، يعني مجرد طفل 3 سنين وخلاص، كانوا بيقولها لي في شفوي يعني 3 years old child with wet purpura and the platelets 3000، يعني ده رقم قليل جدا على فكره، البليتلس توصل ل 3000. what is the best action في اللحظه دي من الانديكيشنز انها توصل لهذا الرقم، ان يحصل spontaneous bleeding في الميجر اورجانز. ما في مجال للهزار ان انا اتدخل بايه ببليتلت ترانسفيوجن. فاذا يعني نقص البليتلت كاونت عن ثريشولد معين
واصبح الانسان معرض لميجور بليدنج في الميجور اورجانز spontaneous bleedings كده. it's so dangerous we cannot wait لاي نوع علاج اخر، ندي platelet transfusion وبعد كده نفكر ايه العلاج الاخر. هنا بنقول there is reasonable consensus that for patients who are bleeding, septic or hemodynamically unstable, the threshold for platelet transfusion should be raised to 15,000 ل 20,000 واحدة per microliter. يعني برغم ان هو رقم 3000 ده يعني يعني في حالة ما عندهاش البلاوي دي enough reason ان انا ادي، ولكن يعني هنا مجرد ان عيان ينزل ل 15,000 ل 20,000 مش 3000، 15,000 ده شوف 5 اضعاف الرقم اللي محطوط في السؤال. ده انديكيشن بالذات لو كان هيمودايناميكالي انستيبل او في بليدنج او سيبتك، 15,000 ده كفايه ريزون ان انا ادي بليت ترانسفيوجن. Patients with life-threatening bleeding in the chest or head are usually transfused at 30,000 ل 50,000 per microliter platelet A count. يعني كمان لو حاصل انه في life threatening bleeding في الشيست او الهيد مش هستنى ينزل 3000، عند 30,000 و50,000 ايه هبدا ادي platelet transfusion. يعني رقم 3000 ده يعني ضايع خالص باختصار شديد. ده اللي انا عاوز اقوله لكم، ده انديكيشن لإيميديت ايه بليتلت ايه ترانسفيوجن انه وصلت 3000 دي. ده احنا بنتكلم على بندي ترانسفيوجن في 15 ل 20,000 وساعات عند 30 او 50,000 لو في العيان معرض لايه قلق جامد زي شيست او ايه هيد تندنسي للبليدنج. في الحاله دي مش هستنى انه ينزل 3000، ده كمان في مرحله قبل كده. فاذا وصل 3000 ده سيريس ايه اند كلير انديكيشن ان انا ادي بليتلت ايه ترانسفيوجن على طول. which يعني سوري انا اسف بقول دي مش اسئلتي انا ايه يعني دي الاسئله المتاحه يعني. which of the following combination of diuretics is used in ascites secondary to liver cirrhosis. شوفوا هو القاعده العامه في الريفر سيروزس الاسايتس معناها ايه؟ الفلويد بيتجمع بره ايه الفيسز عشان ما فيش بروتين كافي يسحبه جواها، فالانترافاسكولار فوليوم قليل، فلما بيقل الرينال بلاد فلو يحصل الالدوستيرون يطلع يقلق ده البلاد فلو قليل يقوم يسحب صوديوم اند ووتر يعني بوتاسيوم اكسكريشن. فعيانين الليفر سيروز ومعاهم اسايتس عندهم تندنسي فور بوتاسيوم اكسكريشن. طب ودي مشكله؟ مشكله، لان لو اديته بوتاسيوم لوزنج دايوريتك فقط في الحاله دي ممكن ادخله في هايبوكاليميا which can induce hepatic coma، لان الانتري بتاع الجلوكوز للبرين في معتمد لدرجه ما على وجود الايه والخلايا على وجود الايه البوتاسيوم. فايه اللي حاصل ان هو الهايبوكاليميا كان بريسيبيتيت فيهم ايه هيباتيك كوما. ولذا لازم ادي في حالات الليفر سيروز اللي معاها اسايتس وعاوز ادي دايوريتك ادي كومباينيشن ما بين حاجه تكون بوتاسيوم لوزنج دايوريتك ومعاها بوتاسيوم ريتيننج عشان اضمن ما يحصلش هايبوكاليميا ما يدخلش في كوما. فعندي هنا اهوت البيوميتانيد ده لوب دايوريتك with rapid onset و short duration of action، ده بوتاسيوم لوزنج دايوريتك. لما اخلطه ب الابليرينون ده الدوستيرون ريسبتور انتاجونست، يعني ايه؟ بيعتبر بوتاسيوم ريتيننج دايوريتك. يعني انا باختصار شديد جدا في هذه الحاله انا بدي كومباينيشن ما بين حاجتين. لما بدي كلورثاليدون وفروزاميد الاثنين بوتاسيوم لوزنج، لما ادي فروزاميد وميتولازون الاثنين بوتاسيوم لوزنج. الامن حاجه ان انا ادي سترونج ده بنديه مشهور البيوميتانايد او بيوميتانين، وابليرينون ده الدوستيرون انتاجونست. فبدي بوتاسيوم لوزنج لازم اظبط معاه ايه بوتاسيوم ريتيننج دايوريتك، وده اللي بيخليني اقدر يعني ايه اكونترول الاسايتس من غير ما ادخله في هايبوكاليميا، ان انا اضمن ادي في الكومباينيشن ايه حاجه بوتاسيوم ريتيننج ايه دايوريتك الدوستيرون انتاجونست يمنع السكندري هايبر الدوستيرونيزم دي انها تعمل ايه هايبوكاليميا وبيعمل بوتاسيوم ريتنشن. فالابليرينون كومبايند مع البيو ميتانايد في علاج الليفر سيروز انديوزد اسايتس هو ده الايه الريكومندد.
على اساس ان انا ادي بوتاسيوم ريتيننج دايوريتك مع البوتاسيوم لوزنج دايوريتك عشان العيان ما يدخلش في مشكله الهايبوكاليميا والهيباتيك انكفالوباثي الى اخره. All of the following conditions are causes of anemia in the neonatal period except. كل دول يعملوا انيميا فين؟ في النيونيت ما عدا واحده. هو هيريديتاري سفيروسايدوسيس من ساعه ما هو مولود فعلا ممكن تبقى تعمل انيميا. توين تو توين ترانسفيوجن يعمل هيموليسيس ويعمل نيونيتال انيميا. بيتا ثلاسيميا طبعا ده غلط، عمرها ما تبقى في النيونيت على طول، لان الهيموجلوبين اف بتبقى مظبط الامور لحد ما يبدا يقل ويظهر الابنورماليتي بعد فيو مانثس، فبعد بضعه اشهر، مش نيونيتا، مش لسه مولود. فيتامين اي ديفيشنسي ممكن ريرلي تعمل، والسبتسيميا ممكن تعمل هيموليسيس وتعمل يعني انيميا بكذا ميكانيزم الحقيقه في النيونيت لو نيونيتال سيبسيس. فهي الاجابه هنا اللي هي الحاجه اللي ما تعملش في النيونيت اللي هي البيتا ثلاسيميا دي، بتاخد شويه وقت. البيتا ثلاسيميا عقبال ما الهيموجلوبين اف بيكفر في الفتره الاولى اول 4 ل 6 اشهر، وبعد كده يقل يبدا يظهر الابنورماليتي عندهم في النيونيت. فكل دول شفناهم هيريديتاري سفيروسايدوس من وهو نيونيت تعمل له انيميا. توين تو توين ترانسفيوجن، فيتامين اي ديفيشنس فيري رير بس ممكن. سبتسيميا برضو بتعمل انيميا، فكل دي ممكن تعمل نيونيتال. ولكن الثلاسيميا مش من الحاجات اللي تعملها نيونيتال، بتتاخر فيو مانث لحد ما قلنا الهيموجلوبين اف يبدا يختفي ويظهر الابنورماليتي اللي موجوده في عيانين الثلاسيميا. اللي هنا الباترن اوف سي اي ان ليجنز دو نوت انكلود السي اي ان اللي هو سيرفايكال انترا ابيثيليال نيوبليزيا. فهو عامل مجموعه حاجات ان مثلا منها ريجولار سيرفيس كونتور، ده اللي هو بيقول دو نوت انكلود، لا هي انكلود ان هو ممكن كل دي تبقى في السي اي ان ليجنز ما عدا واحده بس، تيست معين اللي هو ستين براون ويز لوجوز ايودين. هو فكره اللوجوز ايودين عامه عشان بس نبقى في الصوره، ان احنا بيستخدم اللوجوز ايودين ويشوفوا الافكت بتاعه على السيلز والكالر تشينجز في السيرفكس. النورمال ماتيور سكويماس ابيثيليال بيبقى فيه جلايكوجين كفايه، فلما بيحصل له كونتاكت مع الايودين بيتحول لبلاك. Whereas the precancerous lesions will cancer contain little or no glycogen, thus turning yellow after iodine application. يعني النورمال سيلز الابيثيليوس بتاع السيرفكس مليانه جلايكوجين بتمسك في الايودين وتدي كلر بلاك، لكن الكانسر السيرفايكال انترابيثيليال نيوبليزيا سيلز وكده بتبقى الى حد كبير ما فيهاش جلايكوجين كفايه، ولذا مش بتمسك في الايودين بنفس الديجري، فبتدي درجه اقل زي يلوش براون الى اخره، او يلوش كده rather than ان تديني الدارك كولرز. فهنا اللي بيقول لي pattern of CIN lesion do not include السيرفايكال انترا ابيثيليال نيوبليزيا، do not include انه بيستين براون اور بلاك with logos iodine، لان ما فيهوش جلايكوجين يمسك في الايودين. النورمال ابيثيليال بيمسك في الايودين يديني البراون تو بلاك كولوريشن الدارك قوي، ولكن السيرفايكال انترا ابيثيليال نيوبليزيا ما بتمسكش كويس في اللوجوس ايودين، ما فيهاش جلايكوجين غير النورمال سيلز، فممكن تديني يلوش كلر rather than الدارك براون او البلاك. فهو بيسأل pattern of CIN lesions do not include do not include مين انه يستين براون with logos iodine. قلنا دي تمشي مع النورمال epithelial cells rather than ان في CIN. في اختبارات كتيرة قوي بتتعمل وكده، هي يعني محتاجة درجة معينة من التخصص، ولكن هي دي الفكرة العامة بتاعتها. ونشوف السؤال القادم بإذن